بصوا كده، دي اول تنظيفة ليا من بعد العملية. طبعا انا عامل العملية بقى لي شهر ونص اهو، وعشان ما كانش ينفع اجي جنب اي حاجة، عشان خاطر التراب عيني. بصوا همسح الحيطان، تنظيفة العيد بقى. وادي بصوا البلكونة مطلعة تراب قد ايه، يعني مش عارفة اقول ايه بصراحة، بس الحمد لله يعني اهو. وطبعا نفضت الحبال دي كلها، الحديد وبس. اشوف بقى هعمل ايه، اوريها لكم بعد ما اخلص، عشان مش عارفه اصور خالص في البلكونه. حبايبي، بصوا بقى هنا كده اخدت الكراسي دي لسه موجوده عندي من عيد الام يعني. بالظبط قولوا كده تقريبا بقى لها شهر. كان نص الشهر دول كانوا جوه كنا بنستخدمهم، وبعدين ركنتهم في البلكونه عشان انا ايه، هعمل بيهم فكره زي ما هقول لكم في الفيديو وفي المقاطع اللي جايه. بس قلت ايه اغسلهم كده واظبطهم، عشان ما غسلتهمش من بعد ما جبتهم من عند الراجل. وانتوا عارفين الخام الريتان دي يعني عشان فيها تشكيل وكده بتشرب تراب بسرعة. طبعا غسلتهم وغسلت الازازة وغسلت الكرسي وظبطت كل حاجة. تمام، دخلت بقى على البلكونة كده بقلب جامد، وجبت المساحة بتاعت الحوائط ديت، وابتديت حطيت في المية ديتول وشوية من المعطر وشوية من المعقم بتاع الحوائط وكده. طبعا بحطها في المادة اللي انا بحكي لكم عليها دي، الخلطة اللي انا بعملها دي سوري. وبروح ببتدي ان انا ايه، اغسل الحيطان وبغسلها وبرجع اعمل بيها تاني، وبغسلها وبرجع اعمل بيها تاني. زي ما انتم شايفين كده كانت مطربة بطريقة بشعة. انتوا عارفين بلكونة مش محتاجة ان انا ايه اوصف لكم. مع اني والله العظيم بعمل الحاجات ديت قبل العيد وبره العيد، وبعمل كده لان انا التراب ده عدوي يعني. بس كده خلصت الجزء ده، طبعا كملته مع نفسي. دخلت على الجزء التاني، حبيت اوريكم فيه شوية تفاصيل، علشان طبعا انتوا عارفين ما بين الصيف والشتاء لازم تكييفات تنزل وتتغسل. انا عملت لسه الحوار ده امبارح، بس للاسف ما صورتش منه، لانه حقيقي كان مفرمة بمعنى الكلمة. تعبنا فيه قوي، بس الحمد لله ربنا ادانا على قد النتيجة اللي احنا تعبناها. طبعا نضفت كده من حواليه، ولما شلت التكييف نضفت من وراه. بس انا عشان ما كانش ينفع اشيل التكييف من ضمن تنظيفات العيد. طبعا كده انا كنت خلصت الجزء التاني، انا بوريكم بس مقاطع بسيطة. تعالوا هنا بقى كده اوريكم انا بغسل الشيش ازاي. بصوا كده. بجيب ميه فيها صابون سائل وفيها خل، ضروري قوي الموضوع ده. ولو عندك يعني متوفر ملمع خشب، بلاش تحطوا معطرات على الخشب، عشان بعد ما بينشف الخشب بيعمل ريحة صعبة قوي، بالذات لو معطر قوي. ودي معلومة يعني خديها من اخت. الخشب وهو مبلول، والمية اللي انتي بالة فيها دي لو فيها معطر للأسف بتخلي ريحة الخشب وحشة جدا. هتقولي طب ما احنا بنلمع بمعطر والمعطر بيبقى فيه ريحة. لا، المعطر بيبقى فيه ريحة مخففة، والمادة كمان اللي بتلمع على الخشب بتأثر برضو على الخشب. وانتي كمان بتبقي بتلمعي بقماشة ناشفة، مش حاجة مبلولة يعني. طبعا كده بصوا بكب الماء. عايزة اقول لكم انا البلكونة دي عملتها في يوم، وحقيقي تعبت فيها جدا، بس الحمد لله ربنا اداني. دي تاني مرة اهو جبت مية وشطفته، مية فاضية بقى اهو. بس بيلمع ازاي، بس لسه المية عايزة تنشف من عليه شوية، هنشفها لسه بس هكمل عليه. وادي التاني بصوا الفرق. انا قلت اقول لكم انا بعمل ايه، ولميت مية من الارض ودعكت الارض كويس، وهرجع امسحها تاني. بصوا هنا كده بعد ما خلص. بصوا هو عشان بيبتدي ينشف، هو ده لسه مبلول بيبقى مبيض كده، لما ينشف البياض ده كله هيروح. جبت قماشة وبلمع اهو بالخلطة اللي احنا عاملينها مع بعض، وبلمع بيها الخشب. بصوا هو كله بيبتدي ينشف، هيرجع لونه طبيعي. هو ده بس ايه اللي بصوا شايفين، انا كده بليته. بصوا اهو، كده انا بليته ميه. اول ما ينشف هتلاقوه بيض كده. مش عارفه ليه الخشب بيعمل اضطراب فيه كده، يعني انا مش عارفه بصراحه. بس انا برضو قلت اوريكم انا بعمل ايه. طبعا الارض غرقانه ميه زي ما انتم شايفين، وبدعكها اهو بالبتاع اللي تاني فوم، عشان ايه تنضف وتبقى زي الفل. بصوا الفكره دي يا بنات انا واخداها من واحده حبيبتي. عايزه اقول لكم فكره جميله جدا جدا وفيها مميزات حلوه قوي.
بتجيبي ازازة مية او فازة. لو انتي بتحبي الحاجات الخضراء وبتحبي الزرع، الموضوع ده هيفرق معاكي جدا وهيفرق في نفسيتك قوي. بتجيبي نعناع، ربطة نعناع حلوة كده، بتبقى جاية بقى من بره تعبانة ومرهقة كده. تعملي كده كوباية شاي وتحطي فيها تقطفي فيها كده حتة نعناع من النعناع الأخضر اللي عندك ده، بصي تنسيك الدنيا. طبعا النعناع هنا تعبان ومرهق كده شوية، بس عايزة اقولكوا هيرجع يرعرع تاني بطريقة مش قادرة اوصفها لكم. هنا بقى كده كنت لميت الملايات وغيارات المطبخ والكيس بتاع الغسالة ان انا بحب دايما اغسله، وحطيتهم على 30 دقيقة اهو، ظبطتهم كده وهشغل عليهم وبس. تعالوا بقى نشوف البلكونة بعد ما خلصت. بصوا الارض مبدئيا، انا الارض دي والله العظيم مسحتها بالقماشة بالقماشة. ادي الكرسي اهو، وادي ثبت الغسيل، سوري ثبت امبارح برضو رحت اشتري ثبت من ده، قلت للراجل ثبت الغسيل، قال لي ده ثبت مشابك. يعني مش عارفه اقول لكم، انا مش مركزه خالص. ثبت المشابك ده اتكسر. هنعمل برضو فكره جديده. طبعا هنا الكرسي ده، الكراسي دي متستغربوهاش، احنا هنعمل حته فكره بعد العيد. انا كنت هعملها في العيد بس حرفيا الوقت جري بيا، وكمان عشان حوار عينيا وكده. وادي الازازه اللي بحط فيها الميه بتاعه التكييف، اللي بتنزل من التكييف. وادي الارض، بصوا شايفين يا جماعه؟ شايفين الجمال والحلاوه؟ بصوا بقى بيلمع ازاي. تمام. ادي البلكونه كده خلصت وخلصت منها. انا اكيد همسحها من هنا للعيد تاني برضو لان دي انا بمسحها كل يوم، بس دي ايه المسحه الاساسيه. بصوا الحيطه، حيطه بتلمع، القطيفه اكنها قطيفه ايه يعني، قطيفه بجد. فاستنوني بعد العيد هخليلكوا البلكونه ديت حرفيا تتمنوا تقعدوا فيها، وباقل الامكانيات هخليها لكم جنه. ولا بقى الحاجات الخزعبليه اللي احنا بنجيبها. بالمناسبه الكراسي دي كانت هديه عيد الام. كان جوزي اللي جايبها لي برضو. زي ما بيجيب لماما وبيجيب لحماتي بيجيب لي، ربنا يخليه لي يا رب ويبعد عنه اي شر ويحميه. فعايزه اقول لكم دي هنعمل بيها حته فكره يا بنات، مش قادره اوصفها لكم. وحاجات بسيطه جدا، انت لو عندك كرسيين من دول او حتى كرسيين سفره هنقدر نظبط البلكونه بتاعتنا ونخليها تركي. دي طبعا هنشيلها، انا نسيتها هنا. وادي كده خلاص هنعمل حته بلكونه تركي مش قادره اوصفها لكم. عايزين كمان نغير الستاره. اصبروا بعد العيد هبهركم ادعوا لي بس. لما قلت لكم انا تعبت بقى يوم البلكونه وكده، دي بقى ليله العيد. جبت بقى كده، جهزت البونبونيرة وجبت الكحك والبسكوت، وكل سنة وانتوا طيبين. الأيام الحلوة دي اللي بتخلص بسرعة، والشوكولاتات والبونبوني والحاجات اللي هي الجميلة دي. طبعا الشيالة أنا بقالي سنتين ما حطيتهاش، حطيتها السنة دي، كانت وحشتني كده. اوبا لا لا لا، ايه الحركات الجامدة دي يا مرمر؟ آه عملتها كده زي ما انتوا شفتوا. انا طبعا مش الحركة دي اللي عملتها، انا ربطتها فعلا. هنا كده طبعا الكحك والبسكوت على ما جبتهم عشان من كتر ما هم دايبين اتكسروا، حتى اللي عليه شوكولاتة. ده كده بيتي فور بالشوكولاتة البيضة. عايزة اقول لكم خطير خطير يا بنات، بصراحة فظيع. جيت هنا بقى عشان نعمل رصيت بقى كده انا بقيت الحاجة مع نفسي، ومصوره لكم فيديو وانا برص الشايله، هنزله على الانستجرام، هسيب لكم الرابط في كومنت مثبت، تخشوا تزوروني هناك، اللي عايز اي حاجه انا برد عليه هناك على طول. رصيت بقى كده البونبونيره بالشوكولاتات بالحاجات الجميله اللي بتفرح الاطفال ديت، وظبطت الدنيا كده وقفلتها تمام التمام. جيت بقى هنا هسيب الحاجات دي في الكرتونة، لا طبعا مش هينفع، الكرتونة هتشرب السمنة مهما كان فيها اكياس. وبرضو الحاجة ممكن يتلم عليها نمل، انتوا عارفين الكحك بيبقى عليه سكر. جبت علبة كده محكمة بغطا نضيفة كده ومغسولة ومتنشفة كده ومتعقمة، وابتديت ان انا ارص فيها الكحك كده واحدة واحدة، ما رميتش رمي، عشان انتوا عارفين الحاجات دي بتبقى ناعمة وجميلة وبسرعة يعني بتتكسر. تمام. اديني رصيت كده وبرص لسه. عايزه اقول لكم انا بعشق الشوكولاته البيضاء اكتر من الشوكولاته السوداء،
ده طبعا بجانب النوتيلا دي عشق لوحدها. عشان بس في ناس بتختلف عن موضوع الشوكولاته، انا بحب الشوكولاته البيضاء جدا. طبعا بعتذر عن سوء التصوير، انتوا عارفين اليومين دول الواحد بيبقى هلكان، يعني شغل البيت. اي ست كده، ست بيت جميلة كده، ربنا يديكوا الصحة يا رب كلكم، بتبقى بتعمل شغل بيتها وبتبقى خلصانة. ما بالكم بقى احنا بنعمل شغل البيت كامل مكمل، وكمان بنصور، وكمان بنمنتج وبنسجل. فعايزة اقول لكم بجد ما تفكرش ان التصوير ده حاجة سهلة ابدا، ولا المونتاج. وبس ربنا دايما بيدينا على قد تعبنا، والحمد لله على كل حال. واشوفكم في فيديو جديد. باي.